السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من المقرر أن تفصل غرفة الاتهام بمجلس قضاء العاصمة اليوم الأحد في أمر قاضي التحقيق لدى محكمة حسين داعية الذي أمر بوضع ملكة جمال شمال إفريقيا في نسختها السابقة المسماة وحيدة قروج تحت الرقابة القضائية في قضية المتاجرة بالمخدرات ضمن جماعة إجرامية منظمة. وتأتي الجلسة المبرمجة أمام ذات الهيئة القضائية بعدما استأنف وكيل الجمهورية لدى محكمة حسين داعية في الأمر الذي أصدره قاضي التحقيق الغرفة الأولى لذات المحكمة، وبعد استئناف دفاع المتهمة في نفس القرار. وتتابع المتهمة وحيدة قروج ومتهمين 2 آخرين في قضية ذات وقائع جنائية تتعلق بجناية تخزين وبيع المخدرات في إطار جماعة إجرامية منظمة، المادة 17 من الفقرة الأخيرة من قانون الوقاية من المخدرات ومكافحتها. وجاءت المتابعة القضائية في حق المتهمة قروج وحيدة وباقي المتهمين بعد توقيفها من طرف مصالح الأمن بالعاصمة ليلة رأس السنة بتاريخ 1 جانفي 2023 لتسفر عملية تفتيش منزلها العائلي بأعالي القبة عن حجز كيلو ورطل من المخدرات الصلبة من نوع الكوكايين كانت مخبأة تحت البلاط في حمام المنزل. كما أسفرت العملية في إطار التحقيق عن حجز أكثر من 1000 قرص مهلوس وسيارتين من نوع بيام وأودي، بالإضافة إلى مبلغ مالي محتبر. والجدير بالذكر أن زوج المتهمة قروج لاذ بالفرار إلى الخارج بعد تفجير القضية. وفي الأخير حبيت نقول لكم اليوم سوف ننتظر ما ستصدره المحكمة عن قضية وحيدة قروج. وباش يوصلكم كل جديد ما تنسوش تحطوا لي لايك على الفيديو تاعي، وأيضا بالنسبة للمشتركين الجدد ما تنسوش تشتركوا في القناة باش يوصلكم كل جديد.